أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول الابتدائي، أهلا ومرحبا بكم في قناة المتواضعة تيتشر أسماء كرم. قبل أي حاجة نفعل الجرس ونعمل لايك وسبسكرايب عشان يوصلك كل جديد. إن شاء الله هنبتدي الترم التاني وأول درس في المحور الثالث، كيف يعمل العالم. والموضوع الأول بيتكلم عن الطبيعة. تعالوا يا أبطال نتأمل الصورة اللي قدامنا. يا ترى الشيء اللي قدامنا ده عبارة عن إيه وبيرمز لإيه؟ نفكر. هذا هو عالمنا الذي نعيش فيه، اسمه كوكب الأرض. بيظهر لنا بشكل كرة إذا نظرنا له من الفضاء، لذا نطلق عليه اسم الكرة الأرضية. من يا ترى يعيش على هذا الكوكب؟ تأمل الصورة واستنتج الإجابة. يعيش على هذا الكوكب الإنسان والحيوانات والطيور والحشرات والنباتات. أحسنتم يا سنة أولى. هل هناك علاقة بين هذه الصور والألوان الموجودة على الكرة الأرضية؟ نعم، اللون الأزرق يشير إلى البحار والمحيطات حيث يوجد الماء، واللون الأخضر يشير إلى الزرع حيث يوجد العشب والغابات، واللون الأصفر يشير إلى الصحراء حيث يوجد الرمال، واللون البني يشير إلى التربة والجبال. أحسنتم يا سنة أولى. انظروا إلى الكرة الأرضية. ما اللون الغالب على كوكب الأرض ولماذا؟ اللون الغالب هو اللون الأزرق الذي يشير إلى البحار والمحيطات حيث توجد المياه. نكتشف من ذلك أهمية المياه الكبيرة لاستمرار الحياة على كوكب الأرض. أشكركم يا أبطال على المتابعة، وإلى اللقاء في درس جديد إن شاء الله.